ما الذي يجعل النمر التسماني مخلوقا مليئا بالغموض والتناقضات؟ كان حيوانا جرابيا مثل حيوانات الكنغر والكوالا، ومع ذلك كان يشبه الكلب المخطط. هذا التناقض في المظهر والسلوك جعل منه موضوعا مثيرا للدراسة. كان مفترسا رئيسيا في تسمانيا، وهي جزيرة قبالة سواحل أستراليا، ومع ذلك تم اصطياده حتى انقرض في أوائل القرن العشرين. هذا التناقض بين كونه مفترسا قويا وضحية للصيد البشري يضيف إلى غموضه. حتى بعد انقراضه يستمر الثايلسين في إثارة الاهتمام. كيف يمكن لحيوان أن يكون مهيبا ومراوغا في نفس الوقت؟ هناك من يعتقد أنه لا يزال على قيد الحياة في المناطق البرية النائية من تسمانيا، مختبئا في الظلال ويتجنب الاكتشاف. هذه الفكرة تضيف إلى هالة الغموض التي تحيط به. يستكشف العلماء إمكانية إعادة النمر التسماني من الانقراض من خلال الاستنساخ، مما يثير أسئلة أخلاقية وبيئية. هل يمكننا حقا إعادة إحياء مخلوق انقرض منذ عقود؟ قصة النمر التسماني هي قصة خسارة وقدرة على الصمود وقوة أسرار الطبيعة. إنها ذكرنا بأن الطبيعة مليئة بالألغاز التي لم تحل بعد. تذكرنا قصة الثايلسين بترابط جميع الكائنات الحية والتأثير العميق الذي يحدثه البشر على العالم الطبيعي. كيف يمكن لتصرفاتنا أن تؤدي إلى انقراض نوع كامل؟ إنها قصة لا تزال تتكشف مع كل اكتشاف جديد ونقاش يضيف طبقة أخرى إلى تعقيدها. كلما تعلمنا أكثر عن النمر التسماني، كلما زاد إدراكنا لمدى تعقيد وتنوع الحياة على كوكبنا. كان النمر التسماني حيوانا فريدا ورائعا. كان أكبر حيوان جرابي لاحم في العصر الحديث، حيث يصل طول الذكور إلى 6 أقدام. كانت أكثر سماته تمييزا هي الخطوط البنية الداكنة التي تتراوح من 13 إلى 21 خطا عبر ظهره، والتي أكسبته الاسم الشائع النمر التسماني. على الرغم من معطفه المخطط، لم يكن النمر التسماني مرتبطا بالقطط. كان ينتمي إلى رتبة داسيورومورفية، والتي تضم حيوانات جرابية آكلة لحوم أخرى مثل الكوال والشياطين التسمانية. كان للثايلسين ذيل قصير وصلب نسبيا يمتد من جسمه بطريقة مشابهة لذيل الكنغر. كانت فكوك الثايلسين القوية قادرة على الفتح على نطاق واسع بشكل ملحوظ، تقريبا بزاوية 90 درجة. سمح له هذا التكيف إلى جانب أسنانه الحادة باصطياد مجموعة متنوعة من الفرائس، بما في ذلك حيوانات الكنغر والولب والطيور. كان الثايلسين ليليا، حيث كان يستخدم حواسه القوية في الشم والسمع لتحديد موقع الفريسة في الظلام. كان هيكل الثايلسين العظمي متينا، مما منحه القوة والقدرة على التحمل أثناء الصيد. كانت الإناث تحمل صغارها في جراب، مما يوفر حماية إضافية للصغار. كان الثايلسين قادرا على التكيف مع مجموعة متنوعة من البيئات، من الغابات الكثيفة إلى الأراضي العشبية المفتوحة. على الرغم من أنه كان من الصعب ترويضه، إلا أن بعض الثايلسين عاشوا في الأسر لفترات قصيرة. كانت آثار أقدام الثايلسين مميزة، مما ساعد الباحثين على تتبع تحركاته ودراسة سلوكه. لعب الثايلسين دورا في الفولكلور المحلي، حيث كان يعتبر رمزا للقوة والغموض في ثقافات السكان الأصليين. كان وصول المستوطنين الأوروبيين إلى أستراليا نقطة تحول في تاريخ النمر التسماني. جلب المستوطنون معهم تغييرات جذرية في البيئة المحلية. كان فقدان الموائل بسبب إزالة الأراضي للزراعة والرعي عاملا رئيسيا في انخفاض أعداد هذا النوع. تم تحويل مساحات شاسعة من الغابات إلى أراضٍ زراعية،
مما قلل من المساحات الطبيعية التي يمكن للنمر التسماني العيش والصيد فيها. أدت المنافسة مع الأنواع الدخيلة مثل كلاب الدنغو والثعالب إلى تقليل قاعدة فرائس النمر التسماني بشكل أكبر. هذه الأنواع الجديدة كانت تتنافس على نفس الموارد الغذائية، مما جعل من الصعب على النمر التسماني العثور على طعام كاف. كان التهديد الأكثر أهمية للنمر التسماني هو الاضطهاد المباشر من قبل البشر. كان الصيادون يرون في النمر التسماني تهديدا لمواشيهم ومصدرا للربح من خلال بيع جلودهم. ألقى المزارعون باللوم على النمور التسمانية في خسائر الماشية، على الرغم من أن مدى تورطهم لا يزال موضع نقاش. كانت هناك تقارير متضاربة حول مدى تأثير النمر التسماني على قطعان الماشية، ولكن الخوف والشكوك كانت كافية لتبرير عمليات الصيد. تم تقديم مخطط مكافأة في عام 1888 حيث عرضت مكافأة على كل نمر تسماني يقتل. هذا المخطط شجع على الصيد المكثف، حيث كان الناس يسعون للحصول على المكافآت المالية. أدى هذا إلى انتشار الصيد والفخاخ، مما دفع هذا النوع إلى حافة الهاوية. كانت الفخاخ تنصب في كل مكان، مما جعل من الصعب على النمر التسماني البقاء على قيد الحياة. ربما لعب المرض أيضا دورا في زوال النمر التسماني. كانت الأمراض تنتشر بسرعة بين الحيوانات البرية، مما أضعف النمر التسماني وجعله أكثر عرضة للصيد والموت. هناك أدلة تشير إلى أن مرضا شبيها بداء الكلب ربما تم إدخاله من الكلاب المستأنسة انتشر بين أعداد النمر التسماني. هذا المرض كان قاتلا وساهم في تقليل أعداد النمر التسماني بشكل كبير. أثبتت الضغوط المشتركة لفقدان الموائل والصيد والمنافسة والمرض أنها أكثر من أن يتحملها النمر التسماني. في النهاية لم يتمكن هذا النوع من التكيف مع التغيرات السريعة في بيئته، مما أدى إلى انقراضه. احتل النمر التسماني مكانة مهمة في ثقافة ومعتقدات سكان تسمانيا الأصليين. كان يعتبر رمزا للقوة والقدرة على التحمل، وغالبا ما كان يدمج في الأساطير والقصص التي تروى عبر الأجيال. تم العثور على لوحات كهفية وفنون صخرية تصور النمور التسمانية في جميع أنحاء تسمانيا، وبعضها يعود تاريخه إلى آلاف السنين. هذه الفنون الصخرية تظهر النمر التسماني في أوضاع مختلفة، مما يعكس دوره المتنوع في حياة السكان الأصليين. غالبا ما تصور هذه الرسوم النمر التسماني على أنه حيوان قوي ومحترم مندمج في المعتقدات الروحية وقصص السكان الأصليين. كان يعتقد أن النمر التسماني يمتلك قدرات خاصة، وكان يعتبر حاميا للطبيعة والبيئة. بالنسبة لسكان تسمانيا الأصليين، لم يكن النمر التسماني مجرد حيوان فحسب، بل كان أيضا جزءا من هويتهم الثقافية وصلتهم بالأرض. كان يعتبر رمزا للترابط بين الإنسان والطبيعة، وكان يحتفى به في العديد من الطقوس والاحتفالات. عكست القصص والأغاني التي تنتقل عبر الأجيال، مكانة النمر التسماني في النظام البيئي والاحترام الذي يحظى به. كانت هذه القصص تستخدم لتعليم الأجيال الجديدة عن أهمية الحفاظ على البيئة والتعايش مع الطبيعة. لذلك لم تكن خسارة النمر التسماني مأساة بيئية فحسب، بل كانت أيضا مأساة ثقافية قطعت صلة بالتقاليد والمعتقدات القديمة. كانت هذه الخسارة تعتبر فقدانا لجزء من الهوية الثقافية للسكان الأصليين، مما أثر على الروابط الروحية والتاريخية مع الأرض. كان آخر النمر تسماني معروف مات في الأسر ذكرا يدعى بالنجامين، والذي عاش في حديقة حيوان بوماريس في هوبارت تسمانيا. مات بنجامين في 7 سبتمبر عام 1936
مما يمثل لحظة حزينا في تاريخ هذا النوع. يعتقد أن سبب وفاة بنجامين هو الإهمال. تم إغلاق أماكن نومه المحمية خلال موجة برد غير عادية، وتوفي بسبب التعرض للبرد. مع وفاة بنجامين انقرض النمر التسماني رسميا. كانت حكومة تسمانيا قد منحت هذا النوع وضعا محميا قبل شهرين فقط، لكن ذلك كان بمثابة إجراء متأخر جدا. يعتقد أن آخر نمر تسماني معروف في البرية قتل في أوائل الثلاثينيات من القرن الماضي، على الرغم من وجود مشاهدات مبلغ عنها لسنوات عديدة بعد ذلك. كان بنجامين آخر نمر تسماني معروف، وقد تم توثيق حياته في الأسر بشكل جيد. عاش بنجامين في حديقة حيوان بوماريس لمدة 3 سنوات قبل وفاته. كانت ظروف معيشته في الحديقة غير مثالية، حيث كان يعاني من الإهمال وسوء الرعاية. في الليلة التي مات فيها كانت درجات الحرارة منخفضة بشكل غير عادي، ولم يتم توفير مأوى مناسب له. بعد وفاته أصبح بنجامين رمزا لفشل البشرية في حماية الأنواع المهددة بالانقراض. اليوم يعتبر النمر التسماني رمزا للحفاظ على الحياة البرية وجهود الحماية. تبذل جهود كبيرة الآن لضمان عدم تكرار هذا الخطأ مع الأنواع الأخرى. على الرغم من حالة الانقراض الرسمية للنمر التسماني، إلا أن الاعتقاد باستمراره لا يزال قائما. على مر السنين كانت هناك العديد من المشاهدات المبلغ عنها للنمور التسمانية في تسمانيا وأستراليا. معظم هذه المشاهدات قصصية، وغالبا ما تكون صورا ضبابية أو لمحات عابرة في الأدغال، في حين أن العديد من المشاهدات يمكن أن تعزى إلى هوية خاطئة أو تفكير بالتمني، إلا أن بعضها يظل غير مفسر. يواصل المتحمسون والباحثون البحث عن أدلة على بقاء النمر التسماني باستخدام مصائد الكاميرات وتحليل آثار الأقدام وتحليل الحمض النووي لعينات البراز. أصبح البحث عن النمر التسماني ظاهرة ثقافية، حيث يأسر الخيال ويؤجج التكهنات. يبقى ما إذا كان النمر التسماني لا يزال يجوب براري تسمانيا لغزا، لكن البحث نفسه يتحدث عن افتتاننا الدائم بهذا المخلوق المراوغ. منذ إعلان انقراض النمر التسماني في عام 1936 لم يتوقف الناس عن البحث عن أدلة على بقائه. مع تقدم التكنولوجيا أصبحت الأدوات المستخدمة في البحث أكثر تطورا، مما يزيد من فرص العثور على أدلة جديدة. الشهادات من السكان المحليين والمشاهدات المبلغ عنها تضيف طاقة من الغموض والإثارة إلى البحث. يتم التخطيط للبعثات الاستكشافية بعناية، مع التركيز على المناطق التي تم الإبلاغ فيها عن مشاهدات متكررة. يتم استخدام كاميرات الرؤية الليلية والكاميرات الحرارية لمراقبة النشاط الليلي في الغابات. تحليل آثار الأقدام يمكن أن يكشف عن وجود حيوانات غير معروفة أو نادرة. تعرض النتائج في مؤتمرات علمية، مما يسهم في زيادة الوعي والحفاظ على الحياة البرية. يبقى الأمل والتعاون هما المحركان الرئيسيان وراء هذا البحث المستمر عن النمر التسماني. أثارت إمكانية إعادة النمر التسماني من الانقراض من خلال الاستنساخ جدلا أخلاقيا وعلميا. أثارت التطورات في تكنولوجيا الاستنساخ آمالا في إمكانية إحياء النمر التسماني يوما ما. ومع ذلك فإن الآثار الأخلاقية لمثل هذا المسعى معقدة. يجادل البعض بأن البشر لديهم اتزان أخلاقي بمحاولة تصحيح أخطاء الماضي من خلال إعادة الأنواع التي دفعوها إلى الانقراض. إنهم يعتقدون أن عودة النمر التسماني يمكن أن تساعد في استعادة التوازن البيئي وتوفير رؤى قيمة حول بيولوجيا الجرابيات
وحفظها. يحذر آخرون من التدخل في النظام الطبيعي بحجة أن انقراض نوعا هو جزء طبيعي من التطور، ويشيرون إلى المخاطر المحيطة لإدخال نوع مستنسخ إلى نظام بيئي تغير بشكل كبير منذ انقراض الحيوان. من الناحية الأخلاقية، هناك تساؤلات حول ما إذا كان من الصواب استخدام الموارد العلمية والمالية لإحياء نوع منقرض بدلا من حماية الأنواع المهددة حاليا، كما أن هناك مخاوف بشأن رفاهية الحيوانات المستنسخة، حيث قد تواجه هذه الحيوانات مشاكل صحية أو صعوبات في التكيف مع بيئة لم تعد كما كانت. في النهاية، يبقى السؤال حول ما إذا كان يجب علينا إحياء النمر التسماني أم لا، سؤالا مفتوحا يتطلب توازنا دقيقا بين العلم والأخلاق. إن هذا النقاش يعكس التحديات الأوسع التي نواجهها في محاولاتنا للتوفيق بين التقدم العلمي والمسؤولية الأخلاقية تجاه كوكبنا. قصة النمر التسماني هي تذكير بهشاشة الحياة والتأثير العميق للبشر على العالم الطبيعي. إن انقراض هذا الحيوان يسلط الضوء على العواقب الوخيمة لعدم التوازن البيئي، تسلط الضوء على أهمية جهود الحفظ والحفاظ على الموائل والحاجة إلى التعايش مع الأنواع الأخرى. إن حماية البيئات الطبيعية ضرورة لضمان استدامة الحياة على كوكبنا. يمثل انقراض النمر التسماني قصة تحذيرية تحثنا على التعلم من أخطاء الماضي وحماية التنوع البيولوجي. إن فقدان نوع واحد يمكن أن يؤدي إلى تأثيرات متسلسلة على النظام البيئي، سواء كان النمر التسماني لا يزال موجودا أم لا، فإن إرثه لا يزال قائما. إن هذا الإرث يدعونا إلى التفكير في كيفية تأثير أفعالنا على البيئة، وكيف يمكننا تغيير سلوكنا للحفاظ على الطبيعة. يستمر في إلهام البحث العلمي وإشعال خيالنا وتحدي مسؤولياتنا الأخلاقية تجاه العالم الطبيعي. إن دراسة النمر التسماني تفتح آفاقا جديدة لفهمنا للأنواع المهددة بالانقراض وكيفية حمايتها. تذكرنا قصة النمر التسماني بأن الانقراض أبدي، ويجب أن نسعى جاهدين لمنع حدوث مثل هذه الخسائر مرة أخرى. إن إعادة تأهيل البيئات المتضررة خطوة مهمة نحو استعادة التوازن البيئي. أدى انقراض النمر التسماني إلى زيادة الوعي بمحنة الأنواع المهددة بالانقراض وأهمية جهود الحفظ. إن التوعية العامة والتعليم يمكن أن يلعب دورا حاسما في حماية الأنواع الأخرى من المصير نفسه، وقد حفز البحث في بيولوجيا الجرابيات وعلم الوراثة مما قد يمهد الطريق لحفظ الأنواع الأخرى المهددة بالانقراض. إن التقدم في العلوم البيولوجية يمكن أن يوفر حلولا مبتكرة للحفاظ على التنوع البيولوجي وحماية الأنواع من الانقراض. النمر التسماني المعروف أيضا باسم الثايلسين جاب ذات مرة المناظر الطبيعية البرية لتسمانيا وأستراليا وغينيا الجديدة. وجدت هذه المخلوقات المراوغة في الغابات المطيرة الكثيفة والمعدلة والأراضي الحرجية المفتوحة والمراعي، حيث سمحت لها تكيفاتها الفريدة بالازدهار. بريك تايم بوينت حنف. وفرت الغابات المطيرة الكثيفة غطاء واسعا وأراضي صيد لثايلسين، كان معطفه المخطط بمثابة تمويه مثالي وسط الضوء المتناثر الذي يتخلل المظلة. في هذه الغابات اصطادوا فرائس صغيرة ومتوسطة الحجم مثل الولب والطيور بالاعتماد على حاسة الشم القوية والتخفي. بريك تايم بوينت هخفي. في الأراضي الحرجية المفتوحة والمراعي تم اختبار خفة حركة ثايلسين وقدرته على التحمل.
قدمت هذه المناطق غطاء أقل، لكن أرجل ثايلسين القوية وفكه القوي سمحت له بمطاردة الفريسة لمسافات طويلة. تطلب بالتضاريس المتنوعة أن يكونوا صيادين ماهرين قادرين على التنقل بين الشجيرات الكثيفة والمساحات المفتوحة. لعبت مصادر المياه مثل الأنهار والجداول دورا حاسما في بيئتهم. لم توفر هذه المناطق الماء فحسب، بل جذبت أيضا الفرائس، مما يجعلها أراضي صيد مثالية. كان من المعروف أن ثايلسين حيوانا منعزلا يحدد منطقته ويتجنب المواجهة مع غيره من نوعه. لسوء الحظ، أدى التوسع في المستوطنات البشرية والأنشطة الزراعية إلى فقدان كبير للموئل. أدى إزالة الغابات وتحويل الأراضي للزراعة إلى تقليص بيئة ثايلسين الطبيعية بشكل كبير، مما دفعهم إلى مناطق أصغر وأكثر تجزؤا. ساهم فقدان الموائل هذا إلى جانب الصيد والمرض في انخفاض أعدادهم بسرعة. يعد فهم موطن النمر التسماني أمرا ضروريا لتقدير التوازن الدقيق للنظم البيئية، وهو يسلط الضوء على أهمية الحفاظ على الموائل الطبيعية لضمان بقاء الأنواع الأخرى. تعد قصة ثايلسين بمثابة تذكير مؤثر بتأثير الأنشطة البشرية على الحياة البرية والحاجة الملحة لجهود الحفظ. بريك تايم، بوينت الحمز. بينما نواصل استكشاف العالم الطبيعي، دعونا نتذكر الدروس المستفادة من موطن ثايلسين. إن حماية هذه البيئات واستعادتها لا تتعلق فقط بإنقاذ أنواع فردية، بل تتعلق بالحفاظ على شبكة الحياة المعقدة التي تحافظ على كوكبنا. يستمر إرث النمر التسماني ويحثنا على اتخاذ إجراءات وحماية موائل جميع المخلوقات الكبيرة والصغيرة. النمر التسماني أو الثايلسين كان حيوانا جرابيا لاحما، وكان نظامه الغذائي يعكس مكانته كحيوان مفترس رئيسي في موطنه. إن فهم نظامهم الغذائي يوفر لنا نظرة ثاقبا على دورهم البيئي والتوازن في نظامهم البيئي. تشير السجلات التاريخية والدراسات العلمية إلى أن النظام الغذائي للثايلسين كان يتكون أساسا من الثدييات متوسطة الحجم. كانت الولابيز جزءا مهما من نظامهم الغذائي، وكذلك الجرابيات الصغيرة الأخرى. فكوكهم وأسنانهم القوية كانت مناسبة تماما لاصطياد وفريسة الحيوانات، مما مكنهم من التعامل مع حيوانات أكبر منهم في بعض الأحيان. بالإضافة إلى الولابيز، كان الثايلسين يصطاد أيضا الطيور والمخلوقات الصغيرة. كانوا معروفين بافتراس حيوانات الأبوسوم والبندقوط وحتى آكل النمل الشوكي في بعض الأحيان. حاسة الشم القوية للثايلسين ونهجه الخفي سمح له بنصب الكمائن لهذه الحيوانات بالاعتماد غالبا على عنصر المفاجأة. تشير الدلائل أيضا إلى أن الثايلسين كان يبحث عن الطعام. في البرية كانوا يستفيدون من الجيف، بما في ذلك بقايا الحيوانات الميتة التي خلفتها الحيوانات المفترسة الأخرى أو لأسباب طبيعية. كان سلوك التغذية الانتهازي هذا أمرا بالغ الأهمية في الأوقات التي كانت فيها الفرائس الحية نادرة. من المثير للاهتمام أن المستوطنين الأوروبيين الأوائل لاحظوا أن الثايلسين كان يستهدف الماشية في بعض الأحيان وخاصة الأغنام. أدى هذا السلوك إلى صراع مع البشر، حيث اعتبرهم المزارعون تهديدا لمعيشتهم. ساهم صيد الجوائز والاضطهاد الناتج بشكل كبير في انخفاض أعداد الثايلسين. على الرغم من سمعتهم، كان النظام الغذائي للثايلسين متنوعا وقابلا للتكيف. إن قدرتهم على التبديل بين صيد الفرائس الحية والبحث عن الجيف يسلط الضوء على دورهم كحيوانات مفترسة وأعمال نظافة
في نظامهم البيئي. إن فهم النظام الغذائي للنمر التسماني لا يسلط الضوء فقط على طريقة حياتهم، بل يؤكد أيضا على التوازن الدقيق داخل بيئتهم. يمكن أن يكون لفقدان مثل هذا المفترس آثار متتالية على النظام البيئي بأكمله، مما يوضح الترابط بين جميع الأنواع. بينما نتأمل في النظام الغذائي للثايلسين، نتذكر أهمية الحفاظ على السلاسل الغذائية الطبيعية داخل النظم البيئية. إن حماية الحيوانات المفترسة مثل النمر التسماني تضمن صحة واستقرار البيئة، مما يفيد أنواعا أخرى لا حصر لها في هذه العملية. تايمن. إن قصة النظام الغذائي للثايلسين هي شهادة على شبكة الحياة المعقدة التي تحافظ على كوكبنا. إنها تحثنا على التفكير في الآثار بعيدة المدى لأفعالنا على جميع المخلوقات، كبيرة كانت أم صغيرة. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم راح نتكلم عن حياة النمر التسماني، أو كما يعرف بثايلسين، وكيف كان يعيش ويتكاثر. راح نكتشف أسرار هذا الحيوان المميز ونفهم التحديات اللي واجهته في حياته. مثل باقي الجرابيات، كان تكاثر الثايلسين مختلفا. للأنثى جيب تحمل فيه صغارها وترضعهم. بعد فترة حمل قصيرة، حوالي 20 إلى 35 يوما، يخرج الصغار جدا إلى جيب الأم. داخل الجيب يلتصق الصغار بأحد حلمات الأم ويكملون نموهم. هذه المرحلة مهمة جدا لنموهم وبقائهم على قيد الحياة، لأن الجيب يوفر لهم بيئة آمنة ومغذية. يبقون في الجيب لحوالي 3 أشهر ويكبرون ويصبحون أكثر اعتمادا على أنفسهم. عندما يكبرون ويصبحون جاهزين لمغادرة الجيب، يبدأون باستكشاف العالم الخارجي، لكنهم لا يزالون يعتمدون على حليب أمهم. يعودون للجيب للرضاعة والحماية عند الحاجة. تستمر هذه الفترة الانتقالية لعدة أشهر أخرى حتى يصبحوا مستعدين لمواجهة تحديات بيئتهم. تشمل دورة حياة الثايلسين فترة تعليم وتعلم. تقوم الأم بتعليم صغارها مهارات الصيد والبقاء على قيد الحياة، وتنقل لهم المعرفة المهمة اللي اكتسبتها عبر الأجيال. هذه التوجيهات مهمة جدا للصغار ليصبحوا صيادين ماهرين ويتمكنوا من العيش في بيئتهم. يصل الثايلسين لمرحلة النضج الجنسي في عمر 2 إلى 3 سنوات، ويبدأ بالبحث عن شريك للتكاثر وإكمال دورة الحياة. عادة ما يحدث التزاوج في الأشهر الباردة، وتتم الولادة في أوقات تتوافر فيها الفرائس بكثرة لضمان أفضل فرص البقاء للصغار. أميكس يعتقد أن عمر الثايلسين في البرية كان حوالي 5 إلى 7 سنوات، على الرغم من بعضها قد يعيش لفترة أطول في ظروف مناسبة. هذا العمر القصير يجعل كل دورة تكاثر مهمة جدا لاستمرار النوع. فهم تكاثر ودورة حياة النمر التسماني لا يزيد فقط معرفتنا بهذا النوع المنقرض، بل يسلط الضوء أيضا على التوازن الدقيق المطلوب لبقائهم. فقدان الموائل، التغيرات في توافر الفرائس والضغوط البشرية، كلها لعبت دورا في اختلال هذا التوازن، مما أدى في النهاية إلى انقراضهم. Break time. التفكير في دورة حياة الثايلسين يذكرنا بالروابط المعقدة داخل النظم البيئية، وأهمية الحفاظ على هذه الروابط لمنع المزيد من الانقراض. من خلال دراسة الماضي والتعلم منه، يمكننا السعي لحماية مستقبل الأنواع الأخرى المهددة بالانقراض، وضمان استمرار دورات حياتها دون انقطاع. Break time. قصة التكاثر ودورة حياة النمر التسماني هي شهادة على مرونة الحياة وقدرتها على التكيف،
وتحثنا على تقدير وحماية تنوع الحياة الذي لا يزال يزين كوكبنا. على الرغم من إعلان انقراض النمر التسماني أو ما يعرف بالثايلسين في القرن العشرين، إلا أن جهود الحفاظ عليه وربما إعادته للحياة لم تتوقف. قصة حماية الثايلسين هي قصة أمل وتفان وابتكار علمي. أحد أهم جهود الحماية يتمحور حول الحفاظ على موطنه الطبيعي، فحتى مع غياب الثايلسين فإن الحفاظ على بيئته في تسمانيا يساعد في حماية أنواع أخرى من الكائنات ويحافظ على التوازن البيئي. تعمل منظمات عديدة بلا كلل لحماية هذه المناطق من إزالة الغابات والتعدي البشري والتهديدات البيئية الأخرى. بالإضافة إلى الحفاظ على الموطن، فتحت التطورات العلمية آفاقا جديدة للثايلسين، فقد أصبح البحث الجيني يتيح إمكانية استكشاف إعادة إحياء الأنواع المنقرضة. يدرس العلماء الحمض النووي المحفوظ للثايلسين على أمل إعادته إلى الحياة يوما ما. قد تبدو هذه الفكرة وكأنها من قصص الخيال العلمي، لكنها تستند إلى بحث علمي دقيق وتحمل وعدا باستعادة التنوع البيولوجي المفقود. يعد التوعية العامة والتثقيف من العناصر الأساسية لجهود الحماية. تم إنشاء العديد من المتاحف والأفلام الوثائقية والبرامج التعليمية للحفاظ على ذكرى الثايلسين، وتهدف هذه المبادرات من خلال تثقيف الجمهور حول تاريخ الثايلسين والعوامل التي أدت إلى انقراضه، إلى تعزيز تقدير أعمق للحفاظ على الحياة البرية ومنع مصائر مماثلة لأنواع أخرى. يؤكد دعاة الحفاظ على البيئة أيضا على أهمية حماية الحياة البرية الموجودة لتجنب تكرار أخطاء الماضي، ويقولون إن التعلم من انقراض الثايلسين يمكن أن يوجه استراتيجيات الحماية الحالية، مما يساعد على حماية الأنواع المهددة بالانقراض وموائلها بشكل أكثر فعالية. من الجهود الملهمة بشكل خاص إنشاء محميات للحياة البرية تحاكي البيئة الطبيعية للثايلسين. تعمل هذه المحميات كمختبرات حية، حيث يمكن للباحثين دراسة ديناميكيات النظام البيئي وتجربة تقنيات الحماية. في حين أن الثايلسين لم يعد يجوب هذه الأراضي، إلا أن إرثه لا يزال يؤثر على ممارسات الحماية الحديثة. قصة حماية النمر التسماني هي شهادة على مرونة الإنسان وإبداعه، تذكرنا بأنه على الرغم من أن الانقراض خسارة مأساوية، إلا أنه يمكن أن يكون أيضا حافزا قويا للتغيير. من خلال تكريم ذكرى الثايلسين يمكننا إلهام الأجيال القادمة لتقدير وحماية التنوع المذهل للحياة على كوكبنا. إن رحلة الحفاظ على الثايلسين على الرغم من كونها مليئة بالتحديات هي في النهاية قصة أمل. إنها تدعونا إلى التفكير في دورنا كأوصياء على الأرض واتخاذ إجراءات هادفة للحفاظ على العالم الطبيعي للأجيال القادمة.